كتاب جامع الهداية. أبدأ بسم الله حديثه وسني يا خير البرايا، جود القرآن ورتل سورة سورة وآية آية، سورة سورة وآية آية. لا عرشوقيتها رحيم مرتو ستسلمنا، بقدوس قالوا ورقو لا دسني درس مسقانا، سيرة مالف يدلدي ممريا قالوا نونا. ها هنا النون تقدم كتابا جامع الهداية. عالم اليكن شئتو يهودان كتال در كهيرا والشاط سسو معجزة وكرموس ينجاب بجبريل مدافع يا شيخ أصبالي وخليل ونبي. ها هنا